أستاذنا الفاضل الشيخ أبي الفوزان يوسف كشميري حفظه الله تعالى المجلد الأول منه على أستاذنا الفاضل الشيخ أبي معاذ محمد حنيف عفى الله عنه، وهو يرويه إجازة عن الشيخ العلامة عبد الله ناصر الرحماني حفظه الله تعالى عن الشيخ حاكم علي الدهلوي قراءة عن الشيخ عبيد الله الرحماني صاحب المرعاة عن الشيخ الحافظ أحمد الله البرقابري عن الشيخ المشتهر في الآفاق السيد محمد نذير حسين المحدث الدهلوي عن الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ السيد عبد العزيز المحدث الدهلوي عن الشيخ السيد أحمد بن عبد الرحيم المعروف بولي الله الدهلوي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم القردي عن والده الشيخ إبراهيم بن حسن القردي عن الشيخ أحمد بن محمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشنابي عن شمس الدين محمد بن أحمد الرملي قال أخبرنا الزين زكريا بن محمد الأنصاري عن الحافظ بن حجر العسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي قال أخبرنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار عن السراج بن المبارك الزبيدي سماعا منه عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى السجزي الهروي سماعا منه عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد بن المظفر الداودي سماعا منه عن أبي محمد عبد الله بن أحمد بن حمويه الحموي السرخسي أبي عبد الله عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن مؤلفه الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله الباري سماعا منه قال الإمام البخاري باب قول الله ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.